ما شاء الله ما شاء الله. هذه الفحل طيور السباق. هذا الطير فاز السباق الاخير مال 600 سباق الشرقات. هذا الطير المريش هذا ابوه اول بالقصيره ايس بيجن، وامه اول ايس بيجن بالمتوسطه. هذا الطير اخذ طب 48 دقيقه بس سجل 49، اخذ رابع على الدمج واول على النادي. ما شاء الله. هذا البخاري امه وابوه ايس بيجن. والثاني سجل هذا البخاري مرتين لو ثلاثه بالعشره 2020. هذا الطويرني عنده 3 مرات بالعشرة. طبعا حمام ما كل حمام ينباع، هذا عنده مرتين بالعشرة، وعنده بالعشرة الثانية تقريبا 5 مرات، وعنده ايس بيجن وسوبر ايس. هذا الطير الفاز هسه بالسباق مال الدمج. عنده سوبر ايس وعنده ايس بيجن سنتين. ما شاء الله. هذا الطير وابوه ايس بيجن وامه ايس بيجن اول. ما شاء الله. الله يوفقك بين، الله يوفقك بين ابو حنين. يستاهل. والله هسه هنا نجي لوفت هاي الاناث. الطوائر، هاي الطويرنية، هاي الطويرنية، هاي اول بعين زالة. ما شاء الله. هاي الثالث، هاي الثاني على الدمج. الأربعة الفصلا هاي كوبمان. هاي الطيرة هي هاي بين مول اللقر 3 اللقر، وهاي التشينية 2016. هاي كوبمان للدوكروي مال بدر السنافي، وابوها بلجيكي. طيرة التشيني وعندنا التشيني. ليش كلينز هاي؟ هاي الطيرة زي اللي عليها. هاي عندها السوداء، هاي عفوا السوداء. هاي عندها 3 مرات بالعشرة. ما شاء الله. هاي الحمراء اللي اخذها ابو جزيره ابو حيدر ماخذ ثالث على الدمج، وهي اعتبار اول على الدمج. هنا 4 طبعا. هاي الزازه اخذت بالقصيره اول على الدمج. ما شاء الله. هاي الزازه رجعت ترجع عم لاخونا سيد سعد، سلالتها مو للغر هذا. زين اللي وياها ال20 انباعت. هاي اخت الحمراء الاول اللي فازت بالدمج. هذه الحمراء؟ اي هاي اخت الحمراء اللي فازت بالدمج. ما شاء الله. زين ديك عندها 3 مرات، ديك 019 من الاب والام. ديك تشينية فوق جونسون خالص 100%. اي 019. هاي لها من الحمام ابوها الحمام سيد امجد اخونا بالناصريه. تحكي على حمام مذر الوزان ابو الكويت. هاي البخاريه عندها 4 أو 5 مرات بالعشره. هاي طيرة كوبمان، هاي كوبمان على اللغر، حفيدة اللغر. هاي عندها مرتين بالعشره 2019. زين هذا الحمام كله فايز. هاي فازت السنه هاي عندها سوبر ايس سنتين، وعندها ايس بيجن. وينها تشينية هاي عندها 3 مرات بالعشره. هاي ال20. هاي بالقصيره عندها 3 مرات، وبالمتوسطه عندها 3 مرات بالعشره. عندها سوبر ايس وايس بيجن. هاي ال20 فازت هسه وين الفحل، وناخذ الرابع والخامس. يعني هذا الحمام كله فايز. هاي الحمراء هاي اخت ام الدمج اللي فازت. خذاها اخونا السيد ابو البصره، فازت اول على الدمج. اخونا شو اسمه؟ اخونا شو اسمه ابو البصره؟ حيدر العراقي. حيدر العراقي السيد؟ لا حيدر العراق ابو الهاتف. هذا الحمراء فازت على الدمج. لا سيد حكمة. الاولى على الدمج خذها سيد حكمة من البصره، اخونا اخ عزيز وطيب وانسان فلوب. تستاهلون. بس هذا الحمام كله فايز. زين هو الحمام كله انباع. اللي يجي انا ما اعزل طير، اي بطل يجيني يا طير يعجبك اخذه، لان انا بطل واطلع ابطال. صحيح. عندي حمام ستوكات، عندي حمام ستوكات ما اخاف. الطير اللي ابيعه له فايز 10 مرات ولا ابيعه. وبالنسبه للسوبر ايس وايس بيجين ما اطلع، لان الطير يسابق اول سباق ثاني سباق ينباع ما يلحق ياخذ. طبعا هاي الطيور وهاي السلاله كلها غالبه من زاخو لحد الفاو. طيور بايعها احفاد اغر، وهاي السلالات اللي موجوده عنده كلها فايزه بكل المحافظات، وفايزات من 90 كيلو لحد 900. زاخو للبصره مسجلات. يستاهل ابو حنين، وشايف الف خير وموفق ان شاء الله. واللي يقتني من هذا الحمام ما راح يخسر. السود بنات الطير اللي فازت اول على الدمج، فرخ حطيتها الحسن مناف، لان 2 منها بناتها. هم طبات طبا بالعشره، سنتين يطبون بالعشره. فصلة مو طبيعي. فصلت ربع ساعه على الدمج. عفيده للغر. سباق بيت. سباق بيت. الولد فازت على الدمج بربع ساعه. والله يوفقكم. الله يوفقك وتستاهل، وشايف الف خير. وان شاء الله انتظرونا مقطع ثاني للستوكات مالت اخونا جراح ابو حنين. حياكم الله وسهلا.